الو، معايا وزير الصحه؟ شوف، سمعتي على ذاك المرض الجديد؟ هي الجدري القردة، هذاك اللي كنت كنهضر لك عليه. اسمعني مزيان، حنا محتاجين شي حاجة تغطي على الاخبار ديال الاسعار والزيادات. راه الشعب طالع ليه الدم. واخا المعارضة معطوبه والاعلام شريناه، لكن هذاك الاعلام البديل والسوشيال ميديا دايرين علينا الضغط. شوف، هاد جدري القردة جا في وقت مناسب، خاصنا نكبروا منه، نخرجوا في العناوين الكبرى، نخلعوا الناس شوية باش يحسوا بالنعمة ديال الصحة اللي عايشين فيها وينساو شوية الازمة. بغيت كل شي يدوي على جدري القردة حتى ما يبقاوش يهضروا على الحليب والدجاج والسردين والدخول المدرسي. مزيان؟ كيفاش جاك ال plan ديال جدري وقروده السيمو في الطاكسي؟ اودي غير زيد السي اخلوش، دير ما بغيتي، القروده ديالو بصح وما حنا اللي صوتنا عليك.